السلام عليكم. صدام والخمسينات من القرن العشرين. في فترة الخمسينات وظهور جمال عبد الناصر في مصر وارتفاع نعرة العروبة ومحاربة الاستعمار وطردهم من البلاد العربية وحق الشعوب العربية في حكم نفسها بنفسها، التهبت المشاعر وبدأت الأحزاب في التكوين، وأنشئ حزب البعث في سوريا والعراق للتخلص من الاستعمار، وانضم معظم الشباب إليه. وكان يرى البعثيون أنهم أعداء للشيوعية، كذلك وإذا كان الاستعمار جذوره في لندن فالشيوعية جذورها في الاتحاد السوفيتي. الشاب الزعيم صدام والاغتيالات. كانت إقامة صدام الرسمية في بغداد، ولكنه كان دائم السفر إلى تكريت للاشتراك في التظاهرات والإضرابات، وكان تولد لديه الرغبة في القتل لتحقيق هدفه دون أي اعتبار لقبح الاغتيالات. وكان البعثيون أقلية، ومع ذلك كان لديهم رغبة عارمة للاستيلاء على السلطة، وللاستيلاء على السلطة لابد أن يتم الاستيلاء على الحكومة ثم اغتيال الملك، وقد أوكل إلى صدام هذه المهمة القذرة. كان الانخراط في القوات المسلحة العراقية هي طوق النجاة لتحسين الأوضاع المالية والمكانة الاجتماعية لشباب العراق، وخاصة الذين كانوا مثل صدام. وتقدم صدام وتم رفضه لأنه يقل 3 كيلو عن الوزن المثالي، وعدة شروط أخرى لا تنطبق عليه لا داعي لذكرها. درس صدام حتى المرحلة الثانوية، ونزل إلى مصر والتحق بكلية الحقوق جامعة القاهرة. زواج صدام الأول والثاني. تزوج صدام عام 1962 وهو في مصر بالمراسلة، وحين عاد إلى العراق أقام حفل زفاف كبير فرحا بالزواج من ابنة مثله الأعلى وقدوته، ابنة خاله خير الله الآنسة سجدة، وأنجب منها قصي وعدي وحلا ووعد ورغدة. لم تكن سجدة الزوجة الوحيدة في حياة صدام، فقد تزوج في عام 1983، أي بعد 21 عاما من زواجه من سجدة. تزوج بالسيدة سميرة شهبندر، سليلة الأسرة العريقة والمجتمع الراقي الأرستقراطي. أنجب منها ابنه علي، وهي حاليا تعيش في باريس بعد موافقة فرنسا على إقامتها هناك بعد سقوط بغداد في 2003 هي وابنها. ولكن عند سؤال مشايخ من العراق يعرفون صدام جيدا، قالوا أن الابن الذي مع السيدة سميرة كان من زوجها السابق وليس من صدام، لأنه تزوجها وهي في 40 من عمرها. وأولاد صدام 5 فقط، ولدين و3 بنات. البنات تزوجت من صدام كامل وحسين كامل اللذين قتلا عقب انشقاقهما عن صدام. أما حلا وقد تزوجت من أحد أبناء آخر وزير دفاع في حكومة صدام قبل سقوط بغداد في 2003. إسقاط الملكية العراقية. كان إسقاط الملكية العراقية وقت ثورة عام 1958 واحدا من أكثر الأحداث دموية في التاريخ الحديث للشرق الأوسط. تبدأ قصة إسقاط الملكية بطلب من الملك حسين ملك الأردن وابن عم الملك فيصل الثاني ملك العراق، برغبة الأول في قيام كتيبة من الجيش العراقي بالتوجه إلى لبنان لمنع حدوث انقلاب على السلطة اللبنانية. ووافق الملك فيصل ملك العراق على ذلك، وأعطى الأوامر بتحرك كتيبة عراقية مسلحة بالدبابات والعربات المصفحة إلى لبنان. ولكن كانت هناك مؤامرة معدة مسبقا من عبد السلام عارف وعبد الكريم قاسم. نعم يا كريم، عملت ايه؟ طمني. اتفقت مع القوة تأتي معي وتكون مستعدة لدخول القصر. انت متأكد من ولائهم لينا؟ طبعا متأكد 100%. كم ضابط وعسكري سوف يكونوا معنا غدا؟ هم عددهم 260، انا يكفيني 100. لابد ان تكون قوة كبيرة حتى ننتهي منها سريعا. يكفيني 100 منهم لدخول القصر وقتل الملك. بقول ايه؟ لا داعي لقتل الملك، يكفي أن يتنازل عن العرش ويخرج من العراق خروج آمن زي عبد الناصر ما عمل مع الملك فاروق.
أنا أقصد نعمل زي عبد الناصر في مصر، ترك الملك فاروق يخرج دون قتل. أنت مجنون. أترك الملك على قيد الحياة علشان يخرج من العراق إلى لندن، وبعد أيام تدخل إنجلترا إلى العراق والملك معها مرة ثانية ويقوم بقتلنا؟ خلاص يا كريم، خلاص أنت صح. أنا معاك، نقتل الملك ونكون نحن حكام العراق، وتكون كل الأموال وكل سلطة في أيدينا. وقد قاموا بإقناع قائد الكتيبة المتوجهة إلى لبنان بإعطائهم سرية لدخول لبنان من اتجاه آخر، ووافق قائد الكتيبة بسذاجة غريبة. أخذ عبد الكريم قاسم الأعلى رتبة من عبد السلام عارف هذه السرية، وتوجه إلى العاصمة العراقية ليصل إلى هناك في الصباح يوم 14 يوليو عام 1958. وقاموا بإقناع السرية باقتحام قصر الرحاب، مقر إقامة الملك فيصل الثاني ملك العراق. وبالفعل جزء توجه إلى القصر، والجزء الثاني توجه إلى الإذاعة العراقية، وأذاع عبد السلام عارف أول بيان يدعو الشعب العراقي فيه إلى اقتحام قصر الرحاب، لأنهم قضوا على الملكة الطاغية حسب قولهم. وفي قصر الرحاب قبل الساعة 8 صباحا توجه عبد الكريم قاسم ومن معه من الجنود والضباط إلى القصر، وقاموا بضرب القصر لإرهاب من فيه للخروج إليهم في ساحة القصر. وقد كان. خرج الملك فيصل الثاني وولي العهد وجدتهما وأخواته البنات إلى ساحة القصر، وهم يحملون الرايات البيضاء للاستسلام وعدم أي مقاومة منهم. وكانت جدة الملك تمسك الملك وتضع القرآن الكريم على رأسه وتصرخ وتقول: هذا ملككم لا تقتلوه، هذا ملككم لا تقتلوه. واصطف عبد الكريم قاسم والجنود على شكل نصف دائرة حول الملك وأسرته والخدم والأطفال، وصرخ عبد الكريم قاسم: أدوا التحية للملك. وإذ فجأة تنطلق نيران الخسة والندالة في اتجاه الملك، واحدة تصيبه في رأسه والثانية في رقبته، وسقط الملك وكل من معه بما فيهم الخدم. وكان هناك إصرار غريب وغير مبرر للقضاء على الملك وكل من ينتسب إليه، وقطع النسل الملكي نهائيا. بعد هذه المذبحة القذرة والانقلاب الدموي فاق عبد الكريم قاسم من الغيبوبة، واكتشف مدى الجرم الذي ارتكبه بنفسه وبمساعدة عبد السلام عارف. خاف عبد الكريم قاسم من بطش قادته في القوات المسلحة العراقية، ولكن للأسف تم تكريمه على اغتيال الملك. وهكذا أصبح عبد الكريم قاسم القاتل الملطخة يداه بدماء النساء والأطفال، والملك بطلا قوميا.